لما تكذب على اصحابك. لك السيف ترى هون. ايه ابو عبيد شو؟ سيف انت عم تشتغل شيء؟ من وين فتلت الدنيا على الشغل وما حد شغلني. وانا دبرت لك شغل. ايدي بزنارك يا زلمة شغلني. ايوه انا هلا رايح عند جماعة وانا اسمع بكذب انت بتقول لي مزبوط. بدك يعني اشتغل كذاب؟ ايه تصطفل يا سيف، كان القصة فيها 200 اورو. 200 يورو؟ عم بكذب عليك، انا اكبر واحد كذاب هون بالمنطقة هاي. اه يا سيف انت هيك عيني، يلا امشي معي لاشوف. امشي داخل على الله وعلي. ايه يا شباب انا مثل الزير سالم ما شفت قوي. ما عدا تعالوا احكي لكم قصة الرعب اللي صارت معي يا شباب. هيكن علي يمين يا شباب، مرة كنت عم بمشي بالغابة لحالي وطلعوا لي اسدين قدامكم، خويكم المراجل بتعرفوا ايش سواه؟ روكا. ايه شباب مسكت لكم اول اسد سلكت له شمه، ثاني اسد مسكت له لسانه وطلعته منه. يا لطيف، طول بالك يا زلمة مو لهالدرجة. مصدق خويك المراجل اسأل يا السيف. مزبوط، وانا كنت واقف برات الغابة وعم بشوف ايش عم بصير. مرة يا.